يا شعري رقابي على روس الجبال، وندري انك لا كتب ربي وصلت. شاعر وعندي طول بال وراس مال، عز الله اني لا نويت افتل فتلت. من حقي يفخر كل ما جالي مجال، اني من اعذب منهل اشعاري نهلت. فيني ضرم طاغي على مدح الرجال، وروني الطيب وقولوا ويش قلت. مثل السنيدي يوم جابوا له مجال، اما مدحته بالقصايد ما عدلت. يا ابو محمد كيف ببدأ بالسؤال، من سيرتك يا طيب الساس انذهلت. كانت طموحاتك قبل تبدأ خيال، لكن على الله يا بيض الوجه اتكلت. لقيت باب المجد صعب ولا يطال، لكن كسرت القفل والباب ودخلت. تمشي على هون وتخير بالجزال، وانجاز لك شي من جزاله دبلت. من قبل لا تطلع على الوجه السبال، الظاهر انك في حياتك ما جهلت. اتراقب الله بالحرام وبالحلال، وباللي كتب ربي على عبده قبلت. عشت بحياتك بين جيم وبين دال، حملت حمل فوق حملك واحتملت. صارعت بالدنيا وحاربت المحال، واحيان دون سلاح لكن ما فشلت. حتى انتهيت من المعارك والقتال، واخذت كل اللي تبيه ولا قتلت. حر ما ترضى غير في روس الطوال، من قمة القمة ولا عمرك نزلت. واصبحت للي يعشق القمة مثال قدوة، لو انك تالي الوقت انعزلت عن المعارك والمصادم والجدال، لكن عن اللي دون وجهك ما اعتزلت. فرغت نفسك للعمل والابتهال، والغير ربك ما رجيت ولا سألت. أكبر محارب للكبر والاختيال، وإن شفت باب الخير بادرت وعملت. يوم من غيرك كل شيء إلا الريال، من حر مالك كم عطيت وكم كفلت. في مجلسك نلقى المباخر والدلال، من دون وجهك ما مسكت ولا بخلت. طيب مقام وزادها طيب القبال، ما فيه باب إلا الكرم عنه انشغلت. عذروبك انك باليمين وبالشمال، لأكثر قلوب اللي يعرفونك نشلت. هذا وانا ما جبت طاري للعيال اللي عليهم يبيض الوجه اشتغلت. معربين من عمام ومن خوال، في تربيتهم كم تعبت وكم زملت. علمتهم حتى على لبس العقال، يعني على ما قيل ربيت وشملت. واليوم شفهم بين علم وبين مال، في تربيتهم ما ندمت ولا زعلت. يا رب تحفظهم من صدوف الليال، يا رب تحفظهم من صدوف الليال. في عرفهم هنيت نفسي واحتفلت. بالمختصر يا شيخنا مهما يقال عن قدرك اللي بين كل الناس نلت، ما فيها حد كامل ولله الكمال. لو بالبشر كامل لقول انك كملت. شعر نايف أبا العون.